بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب والشهادة وهو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك
سبحان الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما अशरफिया तालीम कुरान नारे तकबीर سبحان الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق يسبح له ما في السماوات والأرض